هذا شرح سريع جدا عن الأرض اللي أعلنت عنها البحر. هذه المنطقة اللي هي قلب البلد تماما. هذا شارع الكورنيش، وهني المشاريع السياحية. هذا المشروع الأول يملك الهيلتون، هذا المشروع الثاني للحين ما اشتغل، وهذا الثالث، وهني مشروع رابع ضخم جدا. احنا الأراضي اللي نتكلم عنها اللي هي على هذا اللاين وعلى هذا اللاين اللي فوق، تمام؟ أراضي جدا متميزة. طبعا بالنص في وايد أراضي، لكن هذول أميز شيء على هاللاين وعلى هاللاين فرصة تملك أراضي على البحر مباشرة وموقع سياحي وسط. آخر تفصيلي عن المنطقة بشكل عام. المنطقة ما شاء الله عمرانة بكل الخدمات، منها المولات، منها البنوك، منها حتى الحياة العادية الطبيعية. ما شاء الله هذا قلب البلد. هذا نادي الجولف الأخضر المبين، هني قصر الحاكم مباشرة مقابل نادي الجولف. عندك هذا الشارع جدا مهم وسياحي، لأن في فنادق كثيرة، فندق ساس وفنادق متعددة. هذا المول راك مول، هذا المول منار مول، وهني النعيم مول. وبعدين المنطقة السياحية اللي أشرت لكم عليها مساع، هذه فرصة جدا مميزة لأنك أنت قاعد تاخذ على البحر مباشرة.